في طاقة، يعني الشباب عاطلين عن العمل، ما في أي عمل، ما في وظائف، ما في أفق، ما في مستقبل. بعد شهرين من النزوح تم انسحاب الجيش الاسرائيلي من المنطقه. رجعنا لقينا الجيم مقصوف. هذا الجيم لقيناه غير صالح للعمل بشكل كبير. نص الجيم مطمور في الردم ومن الرمل، والدمار هائل في المكان. عملنا فيه ما يقارب شهر شهر ونص على اخراج الردم من المكان، والشباب ما شاء الله عليه يعني في اقبال كبير منها، ويعني في تحسن في الاداء فيها رغم قله الامكانيات. يعني ما فيش لا اكل ولا في ماوى ولا سكن. هذا المكان طلعناه من تحت الأنقاض، نفضنا الغبار عن الأجهزة وعن المكن، ونفضنا الغبار عن أنفسنا، وجينا نفرغ هان الطاقة السلبية والأمور السلبية اللي شفناها خلال الحرب وخلال الإبادة. يعني أنا على الصعيد الشخصي فقدت أكثر من 15 كيلو من جسمي، بحاول الآن أعوض، والحمد لله ماشي الآن في التعويض، وبنحاول نخزن أيضا مخزون من الطاقة.